فرنسا للة الجناس، وانا للبطولة مقياس، ومن بكري تعرفوني. مساء الخير عليكم يا ناس، انا فرنسا للة الجناس، وانا للبطولة مقياس، ومن بكري تعرفوني. نعرفك يا للات الجناس ويعرفوك جميع الناس، نعرفك يا للات الجناس ويعرفوك جميع الناس. شفنا شجاعتك في لوريس وجنودك يهربوا من الرصاص داخل الطناق متخبيين. راكم تضحكوا يا القربان، كبرتكم ودرت فيكم الشان. راكم تضحكوا يا العربان، كبرتكم ودرت فيكم الشان. قرتكم في فصحة اللسان وذرك رجعتوا تسبوني. لكن نسيتوا اللي انتم هوايش، كانت عقلكم تتطايش. نسيتوا اللي انتم هوايش، كانت عقلكم تتطايش. شعبكم يضرب باش كان عايش. قبل ما نجي انا وزبوني. حركينا يا بنت الروم، الحق يقال وملزوم، كبرتينا حتى لليوم، في كل تهدي صدور. عشنا فقراء مدفونين، عشنا فقراء مدفونين، عشنا فقراء مدفونين، عشنا فقراء مدفونين. أما في التاريخ اللي فات يا مولات لسان الشتات، أما في التاريخ اللي فات يا مولات لسان الشتات، يظهر لي صار لك إنسان. الشعير والقمح والخيرات اللي طعمناك فيها سنين. الجزائر كتبت سطور فالحضارة كل العصور، اسمها ما زال مشهور، يسطع بحروف ذهب ونور، بالمسك والعنبر معطرين. احكي للناس ها هو الجمهور، قول له اذا كاش بابور تاع فرنسا يقطع البحور، من غير جواز نتاع مرور، من عند عروج وخير الدين. خاطر كده مخك نساي باللي زيار من كل مكان، من روما وحتى من اليونان، جاو زاروا بجاية وتلمسان باش يرجعوا لوطنهم قاريين. في ذاك الوقت وين العربان كانوا في العالم ظهروا البرهان، الغرب كان مازالوا نعسان يلبس في جلد الحيوان، ياكل الحشيش ويقول امين. يا كانوا جداد كالفيران يسكنوا داخل الغيران، شوفي في التاريخ شارلمان خدا من عند الرشيد بيان باللي العرب متقدمين. مدة طويلة واحنا في النوم، فاتت أجيال حتى جابوه، قام الشعب اللي كان مظلوم، وعلمي إلى الشعب يقوم. عقابك راهو شياطين، عقابك راهو شياطين، عقابك راهو شياطين. ما تشركيش بيد الأبطال، وإذا عندك الجنرال يحسب روحه سيد الرجال، قولي له يطلع للجبال يشوف سياد المجاهدين. مازال ما تخنيش الهبال باش نبعث عساكر للجبال، مازال ما تخنيش الهبال باش نبعث عساكر للجبال، وتقتلوهم يا قتال يلي بسلاحي تحاربوني، انا عسكري عندهم حيلات كي تهتفوا عليهم هتفات، انا عسكري عندهم حيلات كي تهتفوا عليهم هتفات، يتخبوا مورا الروشيات وبدي يا سفينة دوني نلحق انا بالطيارات موراها هليكوبترات، نلحق انا بالطيارات موراها هليكوبترات، نطلق عليكم شي قنبلات باش تندموا وتطيعوني، وكي موت لي جندي في النار نعرف كيفاش نخلف الثار، وكي موت لي جندي في النار نعرف كيفاش نخلف الثار، كاين نسا وذراري صغار فيهم من برد جنوني، نرمي قنبلة على كل دوار ما يبقى منه كان الغبار، نرمي قنبلة على كل دوار ما يبقى منه كان الغبار، هكذا كنسجل الانتصار على اخوانكم اللي ضروني. تفخري بما عملتي فينا، يا غلطة يا مسكينة، كل شي مخلوف بالتزينة وما تسلكيش من يدينا. وهذا حلفنا عليه بمين؟ وإذا طمعتي تغلبينا سقسي وسالي الناس علينا، في الجبل ولا في المدينة قدامك ديما تصيبينا، رافدين علام ومعاه السكين. يظهر لي باللي حقرتينا وكي البذاعات تتصرفي فينا. يا غلطة يا مغرورة راكي تفتخري علينا، احنا أبطال لا تتجاهلينا ودائما نبقاو جزائريين. علاش تزعف وترفد السلاح؟ اش قولك لو يعني ترتاح وتبطل من ذا الكفاح؟ نعطيك فلوس بالملايين. اش فكرت يا وليدي العزيز؟ تجي عندي الهيه وتزور باريس وما تعوش ترعى بالمعيز، ترجع ouvrier في l'usine، ترجع heureux millionnaire. بصح سمي روحك جان بيير وانسى العرب c'est moi ta mère. انا نحب وليدي الحنين، نعطيك ثاني des demoiselles تشوف بناتي تشوف الجمال.